السلام عليكم. السلام. شلونك عمو؟ الحمد لله. شو عم تعمل انت هون بيت مدمر؟ شوية حطب والله. شوية حطب من البيوت المدمرة؟ ايه ندبر شوية حطب، ما في حطب، لا في شيء. حطب لإيش؟ حطب مشان ندفي أهلي، أنا متصاوب وأهلي. طيب هلا في عاصفة ثلجية جاية على البلد. ايه. مستعدين إلها؟ والله العالم ميت من البرد، ونحن عم نلم حطب من نايلة وهيك. طيب انت ما لازم تكون بالمدرسة؟ ما في مدرسة، شو بدي اساوي؟ خليني انا هلا بطلنا من المدرسة، ما في مدرسة، بنجمع شوية حطب لأهلنا، بندفي أهلي. ليش وينهم أهلك؟ وينه أبوك مثلا؟ وينه؟ بالبيت قاعدين برد، شو بدنا نساوي؟ حسبي الله ونعم الوكيل. نحن بحمص المحاصرة. نحن بحي الوعر المحاصرة. الأطفال يجمعون الحطب للتدفئة عليها من العاصفة الثلجية من ركام المنازل المدمرة. حسبي الله ونعم الوكيل. هذا هو الركام قصف النظام التي يجمع منها الحطب للتدفئة. الأطفال أصبحوا يجمعون الحطب لتدفئة أهلهم.